انا سير مخطط الجزائر. عندك مبعوثون من طرف جهات اخرى مخلصين باش يخلقوا الفتنة والبلبله مع رجال الامن. الا كنا غندافعوا على رجال الامن ندافعوا حتى على B، ماشي ندافعوا على A وندخلوا وحدين ما عندهم حتى علاقة في هذا الموضوع باش يخلقوا لنا الفتنة. والله سبحانه وتعالى اشهد على ما اقول. انا تنقول لكم الناس، لان لقد حان دق ناقوس الخطر. ناقص الخطر. شكرا لاله الزبري. لا، العميل المخابرات الجزائرية كما سميتها. الله يجازيكم بخير. انا تنقول لكم الحقيقة. الله يجازيهم بخير. راه كاينين الناس اللي تيجيو وراه هما دايرين، هما ديابهم مغطين ببطين ديال الحواله، ما تيقوش. وصحهم فتح الخوالة واجب وطني. انا تنقسم لكم فمي بالله، عرضتني للضرب هانتوما، هي عرضتني للضرب وما قربتش ليها، سباتني حدا ولادي وما قربتش ليها. الا كان عندنا هدف متبادل، علاش غنضاربوا في الحوار؟ تحيا المرأة المغربية. فرقة حارة المغربية تسير فرقة حارة ديري عميل المخابرات الجزائرية. فرقة حارة فرقة حارة فرقة حارة. نقول لك شيء مع عميل المخابرات الجزائرية، عشك الخليل مشى لك الحبس وعندي عادي اتهمني انا تحيا النحر على المرأة المغربية. والله تتصفقوا ديوتي اللي ما صفقش ما سامحش ليه. كيف يعقل؟ كيف يعقل؟ ومن هذا المنبر انا تنطالب عليك. انا من هذا المنبر انا تنطالب على المخابرات الجزائرية بحكم على حسب حد التعبير. عاش الملك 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 والصحراء المغربية. شوف انا تنقول من هذا المنبر، تنقول الحقيقة. اقسم فمي بالله عليا، وهذا النهار اقسم فمي بالله عليا، وانا اقول الحق الى الحق. اقسم فمي بالله عليا، لكن جهات مبعوثه اللي باغيين يخلقوا البلبلة لهذه البلاد. ومن هذا المنبر راك شفتوا سيدنا الله ينصرو اش داروا عليه الجالية المقيمه من خارج برا، واش دار عليهم. هذه الا مناوره، فين ما تيكون سيدنا برا تيبغيو يخلقوا لنا البلبلة في هذه البلاد. عاش الملك عاش الملك. ومن هذا المنبر انا تنقول بان سيدنا الله ينصرو الله ينصرو في عمره، وراه رجال وراه عمود فقري. هنا من هذا المنبر تنشكركم. ما حد باقي اللي وراه بحالك غنخرجوا على البلاد. من هذا المنبر تنشكركم. المنافق سيري تجوجي وقابلي ولادك. الله اكبر. هاد الناس انا نقول لكم، انا امي راه في القبر، مرتي راه في الدار، انت مرتك في الدار، انت مراة خليها تشيل الرجال. لا كيف المرأة والراجل في الحكم السياسي؟ ما كاينش الفرق ما بين المرأة دولة إسلامية. ايه دولة إسلامية. لا قلت حنا في دولة ديال دولة إسلامية ديال الشام ولا فين؟ ودولة بلاد الحق والقانون. باينة. وأنا غنعلمكم باينة. هادشي ضربناه في zéro والسلام. درتكم الله تمشيو، وانا بغيت لا غيمشيو شي ياخذوا التصريحات ديال العائلات. لا التصريحات قالوها ما قالوهاش. بلاتي حتى قال التصريحات ديال العائلات. بلاتي هاد السيدة في الحقيقة هاد السيد هذا ما تسوقيش. هاد السيدة قلتي انا عامل المخابرات الجزائرية. انا هاد السيدة ما راجلها لا في البوليس ولا خوها في البوليس وحتى واحد ما من بعيد، والناس اللي مضرورين راهم باركين. واش كاين هادشي ولا ما كاينش؟ حيدي وحيدي. ايوا حيد الطريق. انا علاش حيت الشرع عطى المراة واحد ما عطاش. لا انت ما.